exercice 4, l'imtaliq la position de la courbe par rapport à la tangente. Bon, l'exercice غادي نخليه لكم في الشاشة. La première question, soit f la fonction définie sur R par f de x égale 1 sur 1 plus exponentielle x. A. Donner un développement limité de f à l'ordre 3 voisinage 0. Développement limité à l'ordre 3 au voisinage 0 ديال f. مزيان. شوفوا باش ندير الديفلوبمون ليميتي لهاد الفونكسيون وحنا كنعرفوا اكسبونونسيال اكس وفوازيناج زيرو ديجا شفناه. on a développement limité à l'ordre 3 au voisinage 0 ديال exponentielle x اللي هي هذه égale 1 plus x plus x à la puissance 2 sur 2 plus x à la puissance 3 sur 3 factoriel plus le reste اللي هي x à la puissance 3 fois epsilon de x. هذه غادي نزيد عليه واحد تولي هي 1 plus exponentielle x égale 2 plus x plus x carré sur 2 plus x à la puissance 3 sur 3 factoriel هي 6 plus x à la puissance 3 fois epsilon de x. مزيان. حنا شنو غادي ندير la division euclidienne 1 sur 1 plus epsilon de x هي 1 sur 1 plus epsilon de x هي هذه يعني égale 2 plus x carré sur 2 plus x à la puissance 3 sur 6 بلا ما نكتب لو ريست. شحال فاش غادي نضرب في 2 غادي نطيح في 1 هي نضرب 1 sur 2 1 sur 2 fois 2 égale 1 هذه fois هذه يعني plus x sur 2 هذه fois هذه plus x à la puissance 2 sur 4 plus x à la puissance 3 sur 2 égale 1 moins z égale à 0 هذه moins هذه تعطيني moins x sur 2 moins x carré sur 4 moins x à la puissance 3 sur 2. فاش غادي نضرب هنا fois 2 تعطيني هذه. شوفوا ندير a fois 2 خصني نطيح في moins x sur 2 moins x sur 2 يعني شنو؟ يعني a égale moins x sur 2 هي تعطيني 4 يعني ندير هنا moins x sur 4 moins x sur 4 fois 2 هي moins x sur 2 moins x carré sur 4 moins x à la puissance 3 sur 8. هنا attention x fois x à la puissance 3 هي x à la puissance 4 و x à la puissance 4 حنا فين خدامنا l'ordre 3 خصني ما نفوتش هاد l'ordre. une fois غادي نطيح غادي ندوز هاد l'ordre صافي نحبس بلا ما نزيد إيكال هادي موان هادي إيكال 0 هادي موان هادي إيكال 0 هادي موان هادي ندير موان 12 موان مع موان هي بليس 1 sur 8 إيكال 24. تعطيني هذه هي x à la puissance 3 sur 24.
فاش غادي نضرب عاوتاني في اكس على بويسونس 3 غادي نتحك هادي. شوفوا ندير ا فوا 2 ايكال اكس على بويسونس 3 سور 24 هي ا ايكال اكس على بويسونس 3 سور 48. يعني نضرب هنا ندير بليس اكس على بويسونس 3 سور 48 يعني هي اكس على بويسونس 3 سور 24. هادي ايكالا زيرو حيتاش هنا بلا ما نزيد، حيت شوفوا علاش بلا غادي نشد هادي فوا هادي تعطيني هي اكس على بويسونس 3 سور 24 اكس على بويسونس 3 فوا اكس هي اكس على بويسونس 4 حبس بلا ما نزيد حيت راني فايت لوردر صافي. دونك نكتبها هنا مباشرة. ديفلوبمون ليميتي ديال اف لا فونكسيون اف دو اكس هي ايكال 1 sur 2 moins x sur 4 plus x à la puissance 3 sur 48 plus le reste هي x à la puissance 3 fois epsilon de x. هذه هي ديفلوبمون ليميتي ديال فونكسيون اف دو اكس à l'ordre 3 au voisinage 0. نشوفوا بين on dérive que la courbe représentative de f admet une tangente au point d'abscisse 0. On précisera l'équation. من بعد شفنا بلي ان f de x هي هذه درنا ديفلوبمون ليميتي à l'ordre 3 au voisinage 0 مزيان. وحنا كنعرفوا بلي هنا l'équation de la tangente هي هذه 1 sur 2 moins x sur 4 ولكن ما علينا. إلا بغيتو ديمونطريو عليها شوفوا كنعرفوا بلي l'équation de la tangente هي y égale f x0 plus x moins x0 f prime de x0. x0 est un point quelconque. x0 appartient à R est un réel. Ok. مزيان عندي la fonction f de x égale quoi? Égale 1 sur 1 exponentielle x égale quoi? 1 plus exponentielle x à la puissance moins 1. f de prime de x égale moins 1 plus exponentielle x moins 2 fois 0 exponentielle x. هذه égale moins exponentielle x sur 1 plus exponentielle x à la puissance 2. Donc المطلوب هو on détermine l'équation de la tangente au point d'abscisse 0. Au point d'abscisse اللي هي 0 donc on a f 0 هذه اللي عندنا في 0 égale exponentielle 0 égale à 1 plus 1 2 égale 1 sur 2 i f prime 0 égale quoi 0 égale à 1 يعني moins 1 sur 4 alors غادي نعوض هذه في y delta y égale fx0 fx0 هي f de 0 1 sur 2 plus x moins x0 x0 هي 0 يعني تبقى لي x fois f prime x0 f prime x0 هي هذه هي moins 1 sur 4 يعني moins 1 sur 4 y égale 1 sur 2 moins x sur 4 هي هذه 1 sur 2 moins x sur 4. طبقوها بديك الديفينيسيون اللي شفنا قبيله بلي y ايكال هي a0 بليس a1 فوا x موان x0. نشوفو السي قالك مونطري كو لا كورب ترافيرس لا طونجونت اون زيرو. مزيان شوفو عندي f de x égale quoi f de x moins y l'équation de la tangente
égale x à la puissance 3 sur 48 plus le reste qui est x à la puissance 3 fois epsilon de x. هذه شفناها قبيله اللي هي a indice p fois x moins x0 à la puissance p. وقلنا لكم باللي ap est différente à 0. قلنا باللي ap est différente à 0 et p supérieur ou égal à 2. هذه هي هذه. شوفوا p l'indice à la puissance 3. La puissance 3 est différente à 0 supérieur ou égal à 2. L'indice il y a 1 sur 48 qui est différente à 0. Comme attendez, on a P, شنو هي P؟ P égale 3 هنا. 3 هي impair. I شنو هو l'indice AP؟ A indice P égale 1 sur 48. هو supérieur à 0. Donc شفنا ملي كتكون عندنا P impair ou AP supérieur à 0. قلنا بلي la courbe de F traverse de la tangente. La deuxième, la position de graphe de l'application log 1 plus x plus x carré par rapport à sa tangente au 0 et 1. نديرو نشوفو في الزيرو او زيرو بعدا شنو نحط لا فونكسيون اف دو اكس بعدا واحد الفونكسيون اف دو اكس ايكال لوغ راه لا دوزيام راه ما متعلقاش بالاولى باش نكونوا واضحين لوغ 1 بلس اكس بلس اكس كاري بعدا باش نشوف ديتيرميني ليكواسيون دو لا طونجون او زيرو خصني ندير ديفلوبمون ليميتي في هاد الزيرو باش ندير ديفلوبمون ليميتي بعدا غادي نحط هادي هي يو اون بوز يو ايكال اكس بلس اكس كاري مزيان راه واخا اكس غادي ندير ديفلوبمون ليميتي ديال اف بغيت ديفلوبمون ليميتي ديال لا فونكسيون اف au voisinage 0 بقات ليا في الاوردر ايكواسيون دو لا طونجونت كيما شفنا باللي خصنا بي يكون سيبيريور ايكال 2 راه بي سيبيريور ايكال 2 واياكم غادي يمشي شي واحد يدير ديفلوبمون ليميتي على الاوردر 2 يقدر تصدق يقدر ما غاديش تصدق في الاوردر 2 من احسن غنديرو ديفلوبمون ليميتي على الاوردر 3 راه على الاوردر 2 شي مرات غادي تصدق يقدر تصدق يقدر لا تظهر لك يقدر شي مرات الا خديتي على الاوردر 2 تقدر تطيح في الزيرو حتى بحال ما درتي والو حنا غادي نخدمو في الاوردر 3 مثلا وفوازيناج 0 ديال اف بغينا نديرو ديفلوبمون ليميتي ديال لا فونكسيون اف شوفوا لوغسكو اكس طون فيغ 0 راه يو حتى هي طون فيغ 0 علاش اكس طون فيغ 0 حيتاش خدامين في فوازيناج 0 او 0 مزيان كيفاش غيتولي هذا اللوغ 1 بلس اي لوغ 1 بلس اي راه ديجا شفنا ديفلوبمون ليميتي على الاوردر فوازيناج بعد 0 ديال لوغ 1 بلس اي ولا ديال اكس المهم اي ولا اكس قلنا بلي ايكال اي موان اي كاري سور 2 plus u à la puissance 3 sur 3 moins u à la puissance 4 sur 4 إلا بغيت تزيد plus le reste u à la puissance 3 fois epsilon de u هنا حنا خدامين غير في الأوردر 3 دابا خصني نحسب i كاري u à la puissance 3 عندي u هي x plus x كاري u كاري égale quoi? Il y a x plus x carré fois x plus x carré.
égale x fois x égale x carré, x fois x carré égale x à la puissance 3, x fois x égale x à la puissance 3, x fois x à la puissance x carré fois x carré هي x à la puissance 4. بدا ما نكتبها علاش؟ حيتاش خدام غير في الأوردر 3، راني فايت الأوردر. x carré هادي x à la puissance 3 plus x à la puissance 3 تعطيني 2، يعني 2 x à la puissance 3. نحسبو e à la puissance 3 égale هي نديرو u fois u carré. u هي x plus x carré، i carré هي x carré plus 2 x à la puissance 3 égale هادي فوا هادي هي x à la puissance 3، هادي فوا هادي، هادي فوا هادي بلا ما نكتبها علاش؟ حيتاش x فوا 2 x à la puissance 3 هي x à la puissance 4. à la puissance 4 راني فايت الأوردر. هادي فوا هادي حتى هي ما غاديش نكتبها، هادي فوا هادي حتى هي، يعني إيكال غير x à la puissance 3. دابا نجي نعوض log 1 plus i شنو هي؟ هي log ديال 1 بلس شنو هي u؟ هي x plus x carré إيكال، نديرو إيكال هنا، إيكال شنو؟ إيكال log u غادي نعوض x plus x carré plus moins 1 sur 2، عندي moins 1 sur 2 في u carré. u carré هي هادي، يعني moins 1 sur 2 x carré moins x à la puissance 3 plus i à la puissance 3 sur 3 هي x à la puissance 3. x à la puissance 3 sur 3 plus le reste هي x à la puissance 3 fois epsilon de x. Ensuite نمشيو تعوضو بهاد لو ريست ب x plus x carré، هادي غير لو ريست égal x moins 1 sur 2 x carré moins هادي مع هادي تعطيني 2 sur 3 x à la puissance 3 plus le reste اللي هي x à la puissance 3 fois epsilon de x. alors هادي هي غادي تكون équation de la tangente، حيتاش اتونسيون راه هادي هي بي، هادي هي بي، وديجا قلت لكم راه بي سيبيريور او ايكال 2، راه بي سيبيريور او ايكال 2، هي بي هي 2. alors y égale x، هذه هي équation de la tangente. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نشد لا فونكسيون f موان ديك ليكواسيون اللي هي y ايكال كوا؟ ملي غادي نحيد هاد x تبقى لي هادي هي 1 sur 2 x carré plus moins 2 sur 3 x à la puissance 3 plus le reste x à la puissance 3 fois epsilon de x. شوفوا هادي غادي نشوفوا لاسين ديالها، وديجا هادي هي اللي قلنا بلي ا بي انديس بي هي x موان x 0 على بويسونس بي، وقلنا بلي بي سيبيريور ايكال 2، وقلنا بلي ا بي est différente à 0. هي كوم شنو هي ا بي هنا؟ ا انديس بي هي 1 sur 2 و 1 sur 2 راه سيبيريور 0. اي بي شنو ايكال بي؟ بي ايكال 2 est un nombre pair. alors إذا كانت عندي بي إيكال 2 نومبر بير وعندي ديك لانديس ا بي إيكال 1 sur 2 هي بوزيتيف، شنو في نظركم؟ يعني لا courbe de la fonction f est au-dessus de la tangente، يعني l'équation de la tangente. O 1
f de x égale log 1 plus x plus x carré. نشبه هاد لا فونكسيون ديال اللي ديفلوبو لي ميديسين و فوازيناج و لوردر ندير لوردر 3. شوفوا باش ندير ديفلوبو لي ميديسين لهاد الفونكسيون و فوازيناج نحط واحد الشونجمون غادي نردها على الشكل باش غادي نخدم فوازيناج 0 غادي نحط تي إيكال إكس موان زان équivaut أن إكس أو فونكسيون دو تي إيكال هي تي بلس مزيان. هنا نديرو فوازيناج يعني لوسكو إكس طون فيغ équivaut شنو إكس طون فيغ 1 موان زان إيكال 0 دونك تي طون فيغ 0 تي طون فيغ 0 يعني يكفي ليا ندير ديفلوبمون ليميتي à l'ordre 3 au voisinage 0 ديال la fonction f de x اللي هي x هي t plus 1. شنو هي ft plus 1 égale quoi égale log 1 plus t plus 1 plus t plus 1 à la puissance 2 égale log 1 plus 1 2 plus 1 هي 3 plus هاد t مع هاد t تعطيني هنا 2 t هي 3 t plus t كاري. مزيان. هنا غادي نحط هذا هو شونجمون دو فاريابل مثلا غادي نسميه u غادي ندير اون بوز u ايكال 3 t بلس t كاري. هنا مزيان lorsque t فين كطون فيغ 0 c طون فيغ 0 راح حتى i طون فيغ 0. اييه شنو هي دابا الا عوضت هاد 3 تي بلس تي كاري ب يو هي هادي يعني لوغ 3 يو يعني هادي غادي تولي لوغ 3 بلس يو وهادي شنو هي ديفلوبمون ليميتي ديال لوغ 3 بلس يو و فوازيناج 0. غادي خدامين في اللوردر بعدا خدامين في اللوردر 3 وفوازيناج 0 ديال هادي. غادي نشوفو ندير واحد فونكسيون مثلا جي دو يو ايكال لوغ 3 بلس يو جي بريم دو اي ايكال 1 sur 3 بلس يو اللي هي 3 بلس اي موان زان جي سكوند يو ايكال moins 3 plus u moins 2 g dans 3 u égale moins هي 2 3 plus u à la puissance moins 3. هنا خصني نعوض في الزيرو. غنعوض هنا في الزيرو جي دو u 0 égale quoi g de 0 égale log 3 log 3 هنا g بريم في 0 égale g بريم في 0 0 تعطيني 1 sur 3 هادي g سكوند في 0 égale quoi إلا عوضت هادي بالزيرو تعطيني بعدا موان زان sur 3 fois 3 هي 9 هادي g 3 0 إيكال هادي اللي عطيت ليه 0 بقى لي 2 سور 3 فوا 3 هي 9 3 فوا 3 هي 9 فوا 3 هي 25 على ما أظن 3 فوا 3 هي 9 فوا 3 هي 27 هي هاديك. مزيان
d'après la formule de Taylor-Young à l'ordre 3 حيتاش خدامين في l'ordre 3 au voisinage 0 هي log 3 J' لقيت هي 1 sur 3 يعني هي U sur 3 هذه هي U sur 3 seconde لقيت moins 1 sur 9 يعني moins 1 sur 9 fois I carré sur 2 factoriel هذه عاوتاني في 3 plus 2 sur 27 fois I à la puissance 3 sur 3 factoriel plus le reste اللي هي نديرو I à la puissance 3 fois epsilon de U اللي هي log ديال 3 plus U égale log 3 plus U sur 3 moins 1 sur 9 fois 2 il y a 1 sur 18 U à la puissance 2 plus 2 sur 3 il y a 3 factoriel il y a 2 simplifié mais 2 قليلة 3 fois هي 81 1 sur 81 U à la puissance 3 plus le reste U à la puissance 3 fois epsilon de U هنا epsilon de U دابا شنو غادي ندير خصني نحسب U carré I à la puissance 3 عندي U شنو هي U هي 3 t plus t carré U carré هي 3t plus t carré fois 3t plus t carré égale 3t fois 3t هي 9t carré 3t fois t تعطيني هي plus 3t à la puissance 3 هذه fois هذه هي 3t carré هذه fois هذه t à la puissance 3 هذه fois هذه ما غادي نحسبوها حيت راني فايت l'ordre 4 égale 9t carré plus 6 t à la puissance 3 غادي نحسب دابا U à la puissance 3 غادي نشد هذه هي 3t plus t carré fois 9t carré plus 6t à la puissance 3 égale هذه fois هذه تعطيني 27t à la puissance 3 هذه fois هذه ما غاديش نحسبوها حيت غادي نتاع في l'ordre 4 وراني حدا في l'ordre 3 هذه fois هذه حتى هي لا هذه fois هذه حتى هي لا صافي غادي نحبسو هنا غادي نعوضو في اللوغ لا فونكسيون هي عندي اللوغ ديال 3 بلس اي ايغال هي اللوغ 3 بلس 1 sur 3 fois i تعطيني هي t بلس 1 sur 3 t carré moins 1 sur 18 u carré مع هذه هي تعطيني moins 1 sur 2 moins 1 sur 2 t carré moins 1 3 3 simplifie مع 3 moins 1 moins 1 sur 6 t à la puissance 3 هنا عندي 6 وكان لي هنا 3 t à la puissance 3 هنا هي la puissance 3 هنا مع هذه تعطيني هي 1 sur 3 شنو t à la puissance 3 laisse le reste t à la puissance 3 epsilon de t هنا غادي نحسبوه غادي تولي هي log 3 بلس 6 أيه
تعطيني موان مزيان سيغ 6 تي كاري. عندي هادي مع هادي تسامبليفي بليس لو ريست تي لا بويسونس 3 ابسلون دو تي. وحنا شنو حطينا؟ حطينا بلي تي حيتاش هادي ديفلوبمون ليميتي غير بالنسبه للتي. شنو حطيت في التي؟ حطيت في التي هي تي اكس موان زان. دابا غادي نجي نعوض في لا فونكسيون. غادي نجي شوفوا عندي لوغ 3 بلس اي. شنو هي اي؟ اي حطيت هي 3 تي بلس تي كاري. هادي هي اي اللي حطيت. ملي غادي نعوض بلاص ديال اي 3 تي بلس تي كاري راه هي هادي هي اف تي بلس ان. و اف تي بلس ان هي هادي غادي نطيح اف دو اكس. وشنو هي اكس؟ اكس هي تي بلس ان. وشنو هي تي بدالة اكس؟ هي اكس موان زيرو. يعني لا فونكسيون اف دو اكس ايكال لوغ 3 بلس شنو هي تي؟ هي اكس موان زيرو موان زان سور 6 x moins à la puissance 2 plus le reste x à la puissance 3 epsilon 2x. هذه هي الديفلوبمون ليميتي ديال لا فونكسيون f à l'ordre 3 au voisinage 1. دابا غادي نخرجو l'équation de la tangente y هي égal log 3 plus x moins 1. هذه هي l'équation de la tangente. إذا درت f de x moins هاد l'équation de la tangente هي y égal quoi؟ إلا حيدت هادي وحيدت هادي تبقى ليا موان زان sur 6 x moins 1 à la puissance 2 plus le reste هي x à la puissance 3 fois epsilon 2x. la signe ديال هادي يكون P. شنو هي P هنا؟ P هي 2 هي بير اي. عندي شنو هي ا بي؟ ا بي هي موان زان سور 6 وهذه نيجاتيف يعني انفيريور ا زيرو. شنو كنقولو هنا؟ كنقولو بلي لا كورب يو دو سين دو لا تانجونت. alors la courbe I de la tangente, de sa tangente.